أكن أبدا أنا، أنا لم أكن أبدا هنا. كان الهوى محض افتراض، ذكريات أو رمد، أو قصة تروى أو حداد، أو غير حب يملك الأفق يجتاح المدى. أنا لم أكن أبدا حياة أو ممات، لا لم أكن أنا نهر الفروض. عيناي لم تبصر سوى خطوة أو خطوتين من أيامي. أيامي كانت بين وبين، بين الأمل وبين السكون، بين اليقين والظنون، بين التعقل والجنون. أحزاني بين دمعتين، أحلامي بين ضفتين، حتى الخيال لم يرق إلا خطوتين. سجين كان قلبي محاطا بالكروت، كثيرون حولي يناجون حبي، قدموا لي الماس والقصور والكثير والكثير من العود، لكنني عنها انتهيت. قالوا بأني ملك الملوك، قالوا بأني ربما للماضي أحيا أسير، لكن لم يعلموا بأنني أمير. أبدا لم تقدم للورود، سواء صباحا أو مساء. يوم اخترقت حصوني، حطمت قيدي، جاوزت حد الكبرياء والحزن ألف عام، وكنت أنت الدواء. علمتيني أن العشق لم يخلق ليروع أو ليكتب، هو ليس أسطورة ولا يجمع ويحسب العشق. العشق قلبين نبدأ وما قدر، جنة قرب وجحيم مستعر، شهد وأهات وأشواق وأحلام وأنات، ومر العشق معجزة القدر. العشق أن أحيا لديك وبين يديك وبينك، بحر وسدود وألف جدار وعمر ودهر من الانتظار. العشق أن ألقاك يوما بعد شهر بعد عام، أو ربما كان اللقاء قبل ألف ألف عام. اليوم أعلنها، تدور الكون توقظ من غفل العشق فجر. العشق سحر، العشق أنت وكفى.